السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور مزيانه، كلشي بخير، كي داير مع الصحيحة؟ مبروك عواشركم، والله يدخل عليكم هذا الشهر المبارك بصحة وسلامه ان شاء الله. المهم انا عارفه راسي vraiment غبرت عليكم بزاف بحكم شي ظروف، الوالد ديالي كان عيان، عندي شي مشاكل عائلية وداك الشيء. المهم الحمد لله على كل حال، داكشي علاش غبرت اليوم. المهم كيف ما كتعرفوا نتوما كاملين كتعرفوا القصة ديالي كيفاش دايرة. انا مطلقه وداك الشيء، ولدي صغيور. انا صراحة انا عارفه بحق الكبده وداك الشيء، انا ماشي بنت الحرام، ماشي بنت الكلاب، ماشي اليهودية. صراحة حبست ولادي تاعيت باش باهم يعطيهم وينفق عليهم، ما بغاش ينفق عليهم، ولكن السلطان توحش ايوب بزاف، وبابا حتى هو توحشو بزاف، كيعيط ليا بزاف ديال المرات، ناضو مشاكل، ناض صداع، تغاوتنا، ضربنا. المهم صافي في الاخر بغينا نطفيو الغضب، بغينا نطفيو المشاكل. انا ما بقيتش قاده على الصداع، بركة غير همي كافيني. اليوم قررت انني ندي سلطان عند بابا، ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا، انا راكبه دابا في كرويله. قررت انني ندي سلطان وغادا عند باباهم، غادي يشوفوه ان شاء الله. صافي. المهم سلطان غنخليه عنده واحد 3 ايام ولا 4 ايام بما شبع منه هو وجداه. صافي ومن بعد غادي نمشي نجيبو. هادشي اللي كاين، وبغيت نبارطاجي معكم هاد النهار حيت انا اصلا غبرت عليكم بزاف وعارفه راسي غبرت وتوحشتكم بزاف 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 بزاف. وانا ما نكذبش عليكم، انا غاده وخايفة، ما عرفتش والله. بركة من المشاكل وبركة من الصداع بيناتنا وليدات، خاصنا بيناتنا سكتي، خاصنا وليدات، بيناتنا وليدات، سمحوا لي، بيناتنا وليدات خاصنا نطفيو الغدا. المهم هادشي اللي كاين. ها غزال، ها سلطان. سلطان قول سلام. سلام. ديروا like عند بابا، ديروا like. المهم البنات انا غنبارطاجي معكم النهار وبقاو معايا. البنات انا دابا ركبت في طاكسي، عرفتي شنو مع الكرويله والبرد كيطير، عرفتي هنايا شعري تشعكك والزيف طار. المهم انا دابا ركبت في طاكسي انا ووليداتي، ها هما. شوفوا السلطان مسكين فيه واحد الضربة في عينيه. كنا ويلي ويلي، كنا في واحد القهوة وغادي كيجري ودخل في واحد السلك ما شافوش. المهم حفظوا الله. هادشي اللي كاين البنات، وبقاو معايا نبارطاجي معاكم. المهم البنات حنا دابا وصلنا لكازا، الكاميرا. المهم حنا دابا وصلنا لكازا، حنا غاديين الطوموبيل تما، فهمتي؟ دابا هي دابا اونصا هذا الشيء اللي كاين. سلطان عجباتك؟ عجباتك؟ المهم الكبيدات يلاه لقيتوني دابا ركبت في طاكسي غادا راجعه للدار، راجعه غير انا وغزوله. المهم لقيتو شاري لي هاد المونيكا جبتها معايا، راجعه غير انا وغزال، خليت معاهم سلطان واحد السيمانة وهذا ونرجع ناخذو. هادشي اللي كاين البنات، وقلت انا نبارطاجي معكم هاد النهار حيت اصلا غبرت انا بزاف على القناة وما بقيت حطيت لكم حتى شي حاجة. والله حتى كنت غارقة مشاكل كانوا عندي ظروف، وكنت الحمد لله على كل حال. ما عرفتش واش ضربتني شي عين ولا ما عرفتش. المهم الحمد لله على كل حال، ومرضت الحمد لله الحمد لله. هادشي اللي كاين. المهم انا دابا يلاه ركبت في طاكسي غادا انا وغزال، كي غدوز هاد 3 ايام بلا سلطان، بلا هاد السيمانة بلا سلطان، كي غدوز ما غادي نتوحشو بزاف. قلت لكم البنات غنتوحش السلطان بزاف، وبلاصتو كبيرة في الدار وفي حياتي. سكتي كيفاش غندير والله، عرفتي غادا وشدتني البكيه، باش نبكي قدامو. الحمد لله هذه هي الحياة، وهادشي غيكون سوا دابا سوا من بعد غادي يكون. يعني خصني نولف على هادشي، خصني نولف على ان السلطان غيمشي عند باباه، وراه هذاك تا هو كيبقى باباه. هادشي اللي كاين. الحمد لله فرح بزاف سلطان، فرح بزاف بزاف بزاف. خصوصا ملي شاف ديك الطوموبيل اللي شاري ليه فرح سلطان بزاف. الحمد لله غير ملي نشوفوا وليداتنا فرحانين هادشي اللي كاين. الغزال ما عرفاتوش، ما ضحكات ما والو، تال قربنا نجيو. هادشي اللي كاين البنات، و كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. هادشي اللي كاين.